السلام عليكم. فيديو جديد، الروينه في الكوزينه، اجواء العيد، العيد قرب. انا لقيت لي هنايا كنصبن، ها نتوما، وهنايا غنشف. صافي، هادشي اللي كاين عزاز. هنايا ها نتوما غنجمع معاكم الاجواء، خليكم معايا عزاز، ما تمشيو فين، ما تزابيوش. هنا ولينا نقول لكم السلام عليكم العزاز، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه، يدخل علينا ان شاء الله عيد الاضحى بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو العزاز. باللي كيتمنى شي حاجة ربي يرزقو بها الذرية الصالحة الصحيحه، قبر الحياة، اي حاجة كتمناوها الله يرزقكم بها العزاز الغاليين. هنايا كما شفتوا لقيت لي كنخوي الخضرة ديال اختي والحداقه والطاقة الايجابيه، واخا عاد صبنتهم قلت اختي العيد الاضحى غيدخل علينا ان شاء الله يلقى كلشي نقي، كلشي كيشقشق، كلشي غزال، واخا رغم البراكه ولكن حتى البراكه خصها تكون متيوله ومقاده وكلشي فيها نقي. نتمناو من الله ربي الحبيب يدخل علينا هذا العيد يا ربي بالصحة والسلامه، هذا هو الاهم، ولا لا تحرم شي انسان، وربي تسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين بالتحية. كنتسناو الاجواء غير من العام للعام، وحتى شي واحد ما يبغي هكا ما يعيدش. غير كاين كنقرا كومونتيرات بزاف كيقول لك اللي ما عندوش ما يعيدش، ولكن حنا كنبقاو نتسناو هذه اللحظة هذه. كما قلت لكم كنبقاو نتسناوها من العام للعام، وداك الحماس داك ما يمكنش واحد ذابح حداك وانت كتشوفي وانت ما تعيديش. قال لك لا يكلف الله نفسا الا وسعها، وربي الحبيب الا عيدتي بالكريدي حرام ولا هذا، ولكن حنايا غنطلبوا ربي الحبيب يسهل علينا وعليكم لجميع المسلمين كيف ما قلت لكم. هنايا ما نبغي انا حتى شي واحد، يا ربي تسهل على الجميع. ويا احلى ويا محلاها هكا الاجواء في البادية، كتسمعي هكا جايين بالموتور وجايبين تبارك الله الحولي ولا الحوليه، وغالبا هاد البلاصة مساكن كلهم يعيدوا بالحوليات حيت الغلا والحوليه، والواحد في هاد الساعة ما قادرش عليها. كما قلت لكم هاد العام الشوا الغلا الغلا، ويا ربي تسهل على كل واحد يا ربي. صافي تما لقيتوني غنخوي داك المخيدات اختي وغنديرهم يتصبنوا. وكما قلت لكم سعدات اللي عنده هكا الغشاوات وعنده هكا الماكينة اوتوماتيك، اختي نوضي تحمسي، يلاه اختي نوضي قفضي وخوي الخدادي وصبري الخدادي، كي غير بالغشاوات ما غاديش يعذبوك. شوفي انا كيعذبوني، كنحلهم بالموس ونخويهم ونولي نخيطهم ونولي نصبنهم ونشرهم ونولي عاوتاني ندخلهم ونولي نعمرهم، وعاد ديك الساعة نولي نخيطهم. ورغم كذلك اختي حادقه وخ احا ماما كضربيني برجلي. كما قلت لكم صافي تما راني خويت خدادي كاملين، وعرفتي انا من نهار اللي كنخوي خدادي عرفتي كنبات كنعطس الليل كامل، عندي حساسية. يا ربي تسهل عليا وندير ان شاء الله خدادي يكونوا زوينين ونغلفهم ومابقاش كاع نخويهم ان شاء الله باذن الله، الا بغى الله، ما بغاش الله اللهم لك الحمد على كل حال. وحمدناه وشكرناه على الصحيحة وعلى العوينات وعلى اليديدات وعلى الرجيلات، اللهم لك الحمد، هذه هي الاهم. وعلى هاد البنيات اللي عطاتيني انا كنحمدك وكنشكرك بلا عدد ربي، اللهم لك الحمد. انا قانوعه وكنحمد ربي على اي حاجة عطاها لي، واي حاجة جاتني كنفرح بها، يا قليله يا كثيرة، اللهم لك الحمد على هاد القناعة اللي عطاتيني. صافي هنايا كنت غنصبر غير واحد الربعه ديال الدورات، وكنت طلامت قلت حتى نخليهم من بعد ما الخدادي، وليت اختي قلت والله اختي تنصبنهم اليوم، ولكن ما غنفرشهمش، نخلي حتى يقرب العيد بشي يومين عاد نفرشهم. كما كتعرفوا الدراري الصغار كيوسخوا، مع كيكون يديهم فيها شي حاجة ما كيعرفوش يغسلوهم، كيعرفوا غير يوسخوا. انا خرجت اختي الحويجات باش ننشرهم، وكان الريح تبارك الله، وكي كنت كنشرهم كنت كندخلهم. هاد السيمانة كلها اللهم لك الحمد مباركة فيها الغيام غزاله ما شاء الله. كما كتعرفوا هنا صافي راه غادي نشارك معكم روتيناتي كاملين ديال العواشر، الا ما تقطع لياش الويفي كما قلت لكم. نطلب من الله ما يتقطعليش حتى نصور معكم حكا الماعن، ونصور معكم الثلاجة كنغسلها، نصور معكم المهم روتينات كاملين ديال العيد الاضحى، حيت انا شحال وانا كنتسنى هاد العيد الاضحى باش نشارك معكم روتيناتي. نطلب من الله ما يتقطعش، الى تقطع ان شاء الله دابا نشاركهم معكم مور العيد. نتمنى من الله يا ربي ما تسبخلوش عليا ب les likes وال partage، فضلا ولا يسأل، غير باش نبقى نخلص هاد الويفي على الاقل، حيت راكم عارفين دابا العواشر كلشي قضية ليه مزيره، ولا قلت راجلي خلص لي الويفي ما نقول لكمش شنو غيدير معايا، يقول لي انت شايفه انا ما لاقيينش صراحة ما عاد ما مسخنش بزاف، ولكن داكشي ديال العيد والعيد وكتقول لي حلوهم كما قال هذاك العيد وصل خلصوا لي، وانا اصلا ما غنقولوش خلصوا لي، الله غيكون باقي العيد شي 3 ايام غيتقطع، يعني العيد وقيلا 16 وهو غيتقطع ليا نهار 13. المهم علينا هنايا راه حيدت دوك الطليمطات غادي نصبنهم كما قلت لكم، انا غنصبن ديك الطلامط، حيدت ديك الكشمات على كنعسو بناتي. المهم داكشي كامل ديال واش كدير الخيط ديال الضو الا ديال الخير وصافي، ما كاين غير الله يدير الخير معاها حتى هي وصافي. المهم الروينه عند اختكم خديجة وصافي. صافي راه عزيز، شوف على الروينه عندي، نتمنى من الله تقبلوا عليا. الطلميطه راها كتنشف، هنا واحد الطلميطه راها نشفت درتها رافي، بدا كيطلع بحال ما عندي علاش ننشرها حتى الغدا ان شاء الله في الصباح تكون الشميشه وننشرها. المهم الاهم هما تصبنوا. هنايا شرت حوايج بناتي كاملين باش يلقاو ما يلبسوه. ها نتوما، ايوا صافي، هادشي اللي كاين. نتمنى من الله تقبلوا عليا. نشرت الحوايج، مبقى لي فين نشرت لامط والخدادي حتى غدا ان شاء الله باذن الله. ونشرت لامط والخدادي ورا المغرب ادنات، وانا قلت نحيدهم في العشية عليا حتى الصباح كيصبح الشغل بزايد. الصباح مهنيه، وبالاخص في هاد الايام المباركة د العواشر كلشي كيكون مشغول وكلشي كيكون كيضرب تماره. المهم الجيرة راني محيده عليا، كنت جيرت في العيد الصغير، باقا الدنيا نقيه، يبقى لها حكه الماعن والتسياق والتخمار وغسيل الثلاجة وداكشي. المهم نشارك معكم الاجواء كاملين، الروتينات ديال العيد الاضحى. الا ما تقطع ليش الويفي، ملي غيتقطع الويفي كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل راه ما غاديش نلوح معاكم حتى شي حاجه، حيت راكم عارفين القضية مزيره على كل شيء. والله يدير شي تاويل الخير. هنا بناتي راهم فسكوا ولاو حالتهم غير على ما نساليو نبدل لهم، اصلا راه البرد والريح باش ما يمرضوش. انا كنخدم الشغل وما كيخدموش الشغل معايا. صافي العزاز، شوفوا الاجواء شحال زوينين، كيصبحوا المغرب تأذن والاضواء كيشعلوا. اصلا هاد الايام سبحان الله العظيم مبروده بصح، يا ربي يجينا العيد بحال هاد النهار، حيت العيد حنايا في البادية كلشي كنذبحوا هنا وكنسلخوا هنا. الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين باللي فيها الخير. صافي هنا راني الطميطه غتنشف، غنخرج نديرها حتى هي لداخل، والذرة الخضرا دايرها دارت. وهادشي اللي كاين، خليكم معايا العزيز. راني خملت هاد البليصه وشطبتها مزيان باش ندير فيها الماكينة ونشطب هنا ونسيق. ايوا انا ساليت، يلا دابا كي ما شاء الله غزاله. دابا غنرميها. الفرا راني درت عرام ديال الشراوط ودرت عرام ديال العواد، راه حما تبارك الله. صافي غنزيدها غير الطرف وغنرمي الخبيز ديالي. شوفوا لا ينجيني وينجيكم من اخوتي، حامية كتحرق. دابا غادي نخلي تا تهدر مزيان باش ما تحرق ليا الخبز، ونكحزها الطريف وعاد نلوح الخبيز ديالي. يلا خليكم معايا العزاز، راني صبنت كما كتعرفوا. دابا غندخل نعمر الخدادي وصافي غنعمر الخدادي وغنهذا ندير الغديوه ديالي. خليكم معايا. ما بقاتش ديك العافية الاخرى هكاك، راه باقا العافية شوية. المهم باش تخبز لنا الخبيزه طريضيه وندخلوا بحالنا. رميت هنايا، باقا لي هنا خبيزه، ها نتوما. ايوا صافي دابا راني غادي نقابل الخبيزه ديالي باش ما تحرقش مزيان، وندخل ندير معكم واحد الوصفة الغدا غزاله. خليكم معايا العزاز ما تمشيو فين، وصفه صيفية تبارك الله ما شاء الله. شتي سبحان الله العظيم في شهر 6، انتم الله على ريحه كتحمق، ترقد لنا بعد هاد الدنيا. غدا غير نشطبوها. واحد الجو غزال، ها انتم السما مغيمه وراه كتصب الشتيوه دابا. ها انتم التليفون غيفزك لي، شوفوا الارض كي ولات، كانت ولات حالتها بالغبار، غترقاد غتولي على الزينات. وانا جالسة بناتي هنا كنتفرجوا في الشتيبه. دخلي دخلي تفزقي تفزقي. اري ميساء.